اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا. الله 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 الله. فعلا فعلا جل الصانع يا أستاذ رسالة، والله جل الصانع. يا سلام جل الصانع. يا سلام يا سلام. سلم. ونعم نعم. سلمك الله. رب اغفر لي. آمين يا رب يا رب يا رب. رب اغفر لي يا عيني. اي والله يا رب. ولوالدي الله. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. يا رب يا رب يا رب يا رب. تزيد الظالم. میخوای بیام برات میگشت دادم. يا رب يا رب. ولا تزد الظالمين إلا تبارا. لا إله إلا الله. والوقت بدي واقف